قلدوني دعاء الزيارة، أنا بروح كربلاء بمشاية. شلونك بابا؟ زين. وين رايحين احنا؟ النجف. شو نسوي؟ نروح مشاية. اخيرا راح تروح مشاية؟ مو قلت لك راح اوديك السنة الجاية؟ بس بابا خاف تتعب. عادي. ها؟ عادي. ما في بعدين ان اردك البيت وما ادري ايش، هذا الكلام كله مو موجود. لازم تخدم بالمواكب، لازم تنام بالمواكب، لازم تاكل من المواكب. مستعد؟ راح تتعب؟ شنو راح تشيل بيدك وترف بالسماء؟ عادي. رايتك جايبها وياك؟ ما أبي. لازم نرجع ناخذها؟ لا. ها؟ لا ما أبي يا بابا. طالع كل اللي دعوا لك، وايد ناس ترى كلموني قالوا لي قول حق جواد احنا ندعي له ونبيه يروح المشاية هذه السنة. okay. فأنت طالع الشاشة قل لهم قلدوني الدعاء والزيارة فأنا متوجه إلى كربلاء وراح أمشي بالمشاية. شلون ما تقولها كيفك، أهم شيء قلدوني الدعاء والزيارة. طالع وقولها بقوة مثل القوة اللي تحتاجها قلت لك إياها بدرب المشاية. نسيت صح؟ أول كلمة قلدوني الدعاء والزيارة، بعدين كيفك. قلدوني الدعاء الزيارة، أنا بروح كربلاء بمشاية. وألتحق في ركب المشاية. ألتحق في ركب المشاية. ليش قاعد تضحك؟ ما أدري.